बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। अहमदी ख़त्म नबूवत के हकीकी अलमबरदार गामदी सेंटर के हसन इलियास साहब अब बोलें। ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। मुकरमी शरीफ औदा साहेब जो कि एक मशहूर अरबी अहमदी मुसलमान हैं, उन्होंने कुरानी आयात और अहादीस की रोशनी में बिल्कुल वाज़े कर दिया है कि ख़त्म नबूवत का असल मफ़हूम क्या है और आज के दौर में अहमदी मुसलमान ही ख़त्म नबूवत के हकीकी अलमबरदार हैं। इनकी सारी गुफ्तगू उर्दू सब टाइटल्स के साथ पेश खिदमत है। दयानतदारी का तकाज़ा है कि अब गामदी सेंटर के हसन इलियास साहब जो हमज़ा अब्बासी साहब को सामने बिठलाकर ख़त्म नबूवत के मौजू पर गलत बयानियाँ करते रहते हैं, वो मुकरमी शरीफ औदा साहब के नुकात का मुदल्लल जवाब दें ताकि ख़त्म नबूवत के मामला को कुरान और अहादीस में बयान करदा हक़ाइक़ के मुताबिक उम्मत मुस्लिमा के सारे अफराद भी समझ सकें। तो नाज़रीन, मुलाहिज़ा कीजिए मुकरमी शरीफ औदा साहब की गुफ्तगू। السلام عليكم. تقولون إن محمدا صلى الله عليه وسلم هو آخر النبيين لا نبي بعده، وفي الوقت نفسه تؤمنون بنزول نبي بعد خاتم النبيين وهو المسيح عيسى بن مريم عليه السلام. ألا تكسرون خاتمية الرسول بمعتقدكم هذا؟ ألن يكون هو آخر النبيين في الدنيا قبل قيام الساعة ولن يأتي بعده نبي؟ إنكم تؤمنون بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: فضلت على النبيين بست، منها كان كل نبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة، فبأي دليل أخرجتم عيسى عليه السلام من بعثته الخاصة لبني إسرائيل وجعلتموه في الزمن الأخير مبعوثا للناس عامة مسلمين وغير مسلمين؟ ألم يحدد الله مهمته عليه السلام قائلا: ورسولا إلى بني إسرائيل حصرا؟ فبأي حق نزعتم الأفضلية من محمد خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم وأشركتم معه نبي الله عيسى عليه السلام؟ كيف تزعمون أن عيسى ينزل حكما بشريعة الإسلام ثم تنقضون ذلك باعتقادكم أنه سيلغي الجزية ويقتل الكفار كلهم ولا يقبل من الناس إلا الإسلام أو القتل، فيبطل بذلك قول الله تعالى: لا إكراه في الدين؟ وكيف يكون عندكم نبيا تشريعيا خلافا لقول الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا؟ أي ختم للنبوة بقي بعد كل هذه المعتقدات؟ أجيبونا يا مشايخ. طيب، كيف يمكن حل هذه المعضلة وإزالة هذه التناقضات؟ إننا نؤمن يقينا بكون محمد صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين، يعني أفضلهم وأرفعهم مقاما، كما يعني آخرهم شريعة، فلا شريعة بعد شريعة الإسلام ولا دين بعد دينه الذي ارتضاه رب الأنام. فختم النبوة أشمل وأوسع من مجرد الآخرية. ونؤمن أيضا بنزول المسيح كما ورد في عشرات الأحاديث الصحيحة التي لا يمكن إنكارها، وأنه ينزل نبيا يوحى إليه مصداقا للحديث الصحيح في صحيح مسلم والذي ورد فيه وصف المسيح بعد نزوله بأنه نبي الله 4 مرات على لسان خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم. فمن ذا الذي يجرؤ على نزع رداء النبوة عنه بعد ذلك؟ لكن نؤمن أن نبوته ليست تشريعية، بل هي تابعة للنبوة المحمدية وغير ناسخة لأي حكم من أحكام الشريعة. وهذا هو فهم الصحابة الكرام. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قولوا خاتم النبيين ولا تقولوا لا نبي بعده. قال ابن قتيبة: وليس هذا من قولها ناقضا لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا نبي بعدي، لأنه أراد لا نبي بعدي ينسخ
ما جئت به. بقي السؤال: كيف ينزل رسول من بني إسرائيل في الأمة المحمدية؟ وأين ذهبت أفضلية النبي صلى الله عليه وسلم على سائر النبيين؟ هل خلت أمة الحبيب صلى الله عليه وسلم من الخير والبركة حتى يبعث فيهم مصلح من غيرها، خلافا للحديث الصحيح: وإمامكم منكم؟ وهل عجزت أنوار المصطفى صلى الله عليه وسلم وفيوضه الروحانية أن تربي فردا من أمته ليقوم بهذه المهمة؟ والجواب ببساطة أن المسيح النازل في أمة الإسلام هو فرد من أفراد الأمة وخادم من خدام سيده المصطفى صلى الله عليه وسلم، وغلام من غلمانه الذين تربوا تحت ظله واستفاضوا بفيوضه وانعكست عليهم أنواره المحمدية. فعيسى عليه السلام رسول بني إسرائيل الذي وصفته الأحاديث بأنه أحمر جعد قد توفي بنص القرآن، ومن مات لا يعود إلى يوم القيامة، بينما المسيح النازل في أمتنا آدم سبط الشعر كما ورد في صحيح البخاري، يعني أنه شخص آخر غير مسيح بني إسرائيل. هذا هو فهمنا لختم النبوة. فأي الفهمين يثبت أفضلية المصطفى صلى الله عليه وسلم على سائر الأنبياء وينزه شريعة الإسلام في الزمن الأخير من النسخ والتبديل، ويؤكد قول الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس؟ فبالله عليكم، أي الفريقين أحق بمفهوم خاتم النبيين؟